ما ديري دوره ما والو، ارواحي نعلمك les mini cakes au chocolat اللي الطالب ما يحبسش عليه. مشروع سهل للصيف وما يسحقش budget كبير، وبهاد الوصفة راح يجوك طريين خفاف ورايحه ديري بيهم حاله. عندي زوج حبات بيض، درت لهم قرصة تاع الملح ونص كاس سكر ومغرفه عسل اللي راح تخلي الكيك ديالكم مشمخ وطري. خلطت كلش مليح حتى داب لي هذاك السكر، ومن بعد بديت نضيف الحليب، la vanille، كملت خلطت وبديت نزيد الزيت غير بالعقل. زدت الكاكاو وجبت فرينة ماما D55 المتعددة الاستعمالات، خفيفة وتوالم الكيك ديالي. غربلتها مع الكاكاو ودخلتهم مليح في هذاك الخليط، تم ما ولاوش يبانوا. كملت كامل الكمية تاع الفرينة اللي عندي، حطيت مغرفه صغيرة la levure وعلى راس المغرفه كمية تاع البيكربونات، درت لهم مغرفه خل، غير تفاعلوا كملت دخلتهم مع الخليط ديالي. وجيبوا les moules تاع الكعكات اللي عندكم في الدار، دهنوهم مليح بالزبده ومن بعد عمروهم بالخليط تاع الكيك، ودائما خلوا فراغ قيس الصبع هكذاك باش يلقاو وين يتنفخ الكيك ديالكم. دخلوهم ال four على 170 درجه، ياخذوا لكم هكاك 25 دقيقة ويطيبوا منفخين كيما راكم تشوفوا، بزاف طريين تلعبوا بهم كيما حبيتوا. واللي يبقاو لكم محلولين شوية في القاعدة ديروا لهم morceau تاع الكيك وانتم فريتوها. جيبوا انواع الشيكولا اللي حبيتوها، à tartiner، noisette، pistache. درت des zigzags على le tour تاع الحبة وفي قلبهم عمرتهم ب le crunchy caramel. صدقوني بنه. من زينها وصفه اليوم وما كاين غير ماما اللي تعرف لها.